انخلقنا بلاية قسمة، منين قسمة وحظ نجيب، حتى خبزتنا وتعبنا حصة بيهن للطبيب. كلهن وجع خلصن، قمت انا اشك بالعمر سنينه منفوسة. والله اكثر شاعر موجود بالوسط انا احبه هو سعد جبار، مو قدام. على راسي على راسي، احبك والله. كلهن وجع خلصن، قمت انا اشك بالعمر سنينه منفوسة، وياما خلصت حرب كون اعرف السامري شي يريد من موسى. يا وقتي مو هالثخن، مو كل شهر ينقض وسويت لك هوسه، ويا قلبي غرفة السجن طول عليها الفرج واحلام متروسه، وما تصفوي دنيتي دارت ويانا عكس وتحمرت للنذل والباع ناموسه. دارت ويانا عكس وتحمرت للنذل والباع ناموسه، وكان تابع قبل صار على كل السلف سلطان بفلوسه. دارت ويانا عكس وتحمرت للنذل والباع ناموسه، وكان تابع قبل صار على كل السلف سلطان بفلوسه، وما تصفى دنيتي ما زال دوم الزمن هادود بسلاحه، واحنا على نفس الدرب حتى اللي قبلنا مشوا وما شافوا الراحة. ما ندري صوت البخت لو صوت ابونا دنت نفسه على تفاحة. وما تصفى دنيتي ما زال دوم الزمن هادود بسلاحه، واحنا على نفس الدرب حتى اللي قبلنا مشوا ما شافوا الراحة، وما خلى بينا التعب كان طير نص الدرب ضيع طريق السفر ومصوب جناحه، وما زال بيها صبر مسدودة يعني الفرج مكسور مفتاحه. ومتعود اغفى ويا الألم، متعود اغفى ويا الألم، تعويد واحد بالعمر تعبان بس كل حيله، صحبان عشنا من الصغر محراب للهم والدمع من غرفتي مسويله، ما يطب الغرفتي يحكي لي كل ليلة حلم وانا على كسرة خاطره وعن العذاب احكي له. نتعلل ونسهر سوا، مرات احس روحي طفل والوالدة تلوليله، مستغرب بدونه نمت، معقولة عندي كم جرح ما اوجع عني الليلة. مستغرب بدونه نمت، معقولة عندي كم جرح ما اوجع عني الليلة، معقولة صالحني الزمن حتى ظل كل ليلة تمر كل ما اصل ادعيله. ويا قلبي عد من راحتك دليني حتى امشيله، ويا قلبي عد من راحتك دليني حتى امشيله، وافرش همومي بسكته ونتوضا انا وغربتي وبترابنا نصليله. تشكي لصديقك مو شرط، مرات تحتاج العدو من تختنق تشكيله. ويا قلبي عد من راحتك دليني حتى امشيله، وافرش همومي بسكته ونتوضا انا وغربته وبترابنا نصليله. تشكي لصديقك مو شرط، مرات تحتاج العدو من تختنق تشكيله، ويا قلبي عد من راحتك دليني حتى امشيله، دليني حتى امشيله. على راسي. استاذ جبار ممكن سؤال؟ تفضل حبيبي. بس اسف اذا يزعجك. لا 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 عادي انا لا ابد. انا عندي سؤال طبعا سبقني. استاذ جبار الحبيب. حبيبي. علاقتك ويا الفرح، اريد قصيدة يعني باسلوب جبار على الفرح. رتاني البس فرح، جبت القماش اطوال، مو بيع ردت الفرح، ردت فرح تفصال، صار على قد ضبط لان الردان طوال. رتاني البس فرح، جبت القماش اطوال، مو بيع ردت الفرح، ردت فرح تفصال، صار على قد ضبط لان الردان طوال. رديت من حرقتي فصلت غير فصال، قمت انا اخيط وشك سويت بيها اشكال. بس ردت يرهم علي، بس ردت يرهم علي، بلش الحزن ينزال. قالوا لي اهل الفرح بسك يا خال البال، شا هو شنو الفرح دشداشه يا سروال. لازم يخيطه الك وقتك من اول فال، ارضى بقميص الحزن وتوسد الموال، بلش على جاه الحزن ربك يغير الحال، بلش على جاه الحزن ربك يغير الحال. ان شاء الله ان شاء الله، بس مو مال صفنه وتنقضي ولا تفكير، لا والله نومة كهف يراد لها، مو كلها منك وانا مثلك غلطان وصارت انا وياك نتحملها. حبيبي مو مال صفنه وتنقضي ولا تفكير، لا والله نومة كهف يراد لها، مو كلها منك وانا مثلك غلطان صارت انا وياك نتحملها. من شفتك تغيرت كان المفروض امسح سطور العشرة من اولها، من شفت شجرة وصلك يهزها الريح رادت تطيح وبال ما درت لها، من شفت وجهك قام يضحك للغير وياي ذيك اطباعك مبدلها، كون من الاول ما مكمل وياك شفايت لي نص الدرب لو قايلها، كون من الاول ما مكمل وياك شفايت لي نص الدرب لو قايلها، شلتك مثل شيلة حرز المصدوم بوقت كنت هدومي ما شايلها. اروح لك حبيبي، شلتك مثل شيلة حرز للمصدوم بوقت كنت هدومي ما شايلها، تدري على مودك زاعلت نص الناس عايف وجوه ولايتي وهاملها، تدري على مودك زاعلت نص الناس عايف وجوه ولايتي وهاملها، تالع لكسرة عود من تخليت بالله بضميرك هاي شو تحط لها، خليتنا حكاية بحلق كل بطران خجلان ارد للناس المزاعلها، مجبور ارد اتوسل بهذا وذاك بس كون واحد مني يتقبلها، قمت اعتذر من ناس ما عندها احساس لو انعدم مرتين ما جاملها. تدري على مودك زاعلت نص الناس عايف وجوه ولايتي وهاملها، تالع لكسرة عود من تخليت بالله بضميرك هاي شو تحط لها، خليتنا حكاية بحلق كل بطران خجلان ارد للناس المزاعلها، مجبور ارد اتوسل بهذا وذاك بس كون واحد مني يتقبلها، قمت اعتذر من ناس ما عندها احساس لو انعدم مرتين ما جاملها، انا العزيز بالعمر ما ذليت قمت الحلوق الفاهية اتوسلها، انا العزيز بالعمر ما ذليت قمت الحلوق الفاهية اتوسلها، بس البقت توجعني وتعيش وياي من اسمع يقولون تستاهلها. بعد صارت طويلة، خادم عمي الناصرية، الناصرية خطر، كلك شعر والله، جمهور الناصرية خطر. تونسين وياك استاذ حبيبي خدمتك. صارت طويلة وكانها ما تنقضي، عبل الليالي وخلفت مشكلة. والله رادها جقار. صارت طويلة. نسيته حبل الليالي وخلفت مشكلة. يا بساعدون جمهورنا. صارت طويلة وكانها ما تنقضي، حبل الليالي وخلفت مشكلة. نسيت. شفت الشطر الثاني نسيته. ما كربلاء استاذ. زينين كنا، زينين كنا وبينا طيبة قلب، ما بينا خفة طباعنا مكملة. من كان ابوي محدب من التعب قضى العمر دشداشته مذاولة، جاب لنا خبزه مبلله ومستحي، بس هي ظن من قصته مبلله. صارت طويلة وكانها ما تنقضي، حبل الليالي وخلفت مشكلة. كل ما تصح الدار شرج الهوى وردت سمانه غيومها محمله. زينين كنا وبينا طيبة قلب، ما بينا خفة طباعنا مكملة. من كان ابوي محدب من التعب، قضى العمر دشداشته مذاوله. جاب لنا خبزه مبلله ومستحي، بس هي ظن من قصته مبلله. كل هم نكبر من يدور الزمن، شو من كبرنا ديارنا مبدله. مو كنا نكتب دار باول درس، شو راح ابونا الدار ما كملها. مو كنا نكتب دار باول درس، شو راح ابونا الدار ما كملها. حتى امي كانت تستحي من الضوء قدام ابوي مقبعه مشيله. حتى امي كانت تستحي من الضوء قدام ابوي مقبعه مشيله. قرآن تختم من تسوي الخبز، كل قرصة تقرأ الفاتحة وبسملة. بين الحلوق الفاهية تونست ونست مسايير بجمر منقلة. لو دار وقتك لو زمانك عكس، لا تشكي ضيم الوادم مدللة. يفرجها رب ما فرجها الصبر، بس لا تظل السالفة مأجلة، بس لا تظل السالفة مأجلة. لا لا خادم انا. احنا خدام. ردت امثل واقعة يوم الطفوف، وردت نفس كانوا بطف كربلة. ما لقيت الوادم تقبل تموت بالنفاهة تقشمرك بالمرجلة. حصلت واحد قبل دور العليل وجزع نص الدور هم ما كمله. قال اقبل بس شرط من الشروط، لا تشتفني بحبل لو سلسلة. قلت له عمي شبيك خايف؟ مو صحيح، هي ساعة وكل من يروح الهلا. كلها عن الطشرة خافت تموت وبقى هذا الدور ما حد مثله. ما لقيت اللي يقبل بدور الحسين، وحصلت مليون تقبل حرمله. وبعد دور البطل عباس الكفيل، وعندي هذا الدور أكبر مشكلة، لأن بينا المايك فلك على فلوس النوب يرضى بضعني. وبعد دور البطل عباس الكفيل، وعندي هذا الدور أكبر مشكلة، لأن بينا المايك فلك على فلوس النوب يرضى بضعن يتكفله. شلون كا زينب بقت بس بعليل، خلاف اخوها تكفلت بالعايله، وانت قايل قطعين يا سيوف، يعني انت ردت هاي المنزله. يعني جاك الموت مو قوه اختيار، وما اجى لما سمع كلمه هلا. يعني بيدك كان صاروخ الدمار، وما رضيت بهالحرب تستعمله. استعملت بس نحر عبد الله الرضيع، من تصوب نحره قبل البسمله. وكذب التاريخ بعدك من جديد، ولازم التاريخ كله نحلله. يريد يقنعني الحرب بس بالسيوف، وبيها زينب كانت اخطر قنبله. صفر يعني قبال صبرك ما نصير، وضعف يراد لعددنا وتكمله. سيدي تعذرنا من هذا القتال، احنا هذا الموت ما نتحمله.